مرحبا، أنا إنجي دروج، مؤلفة قصة عصافير زرقاء. أنا عشت أول 10 سنين بحياتي بحمص القديمة بسوريا بحضن بابا وماما لحد ما بلشت الحرب يلي هدمت بيتنا وقتلت ولاد عمي بتفجيراتها، الحرب يلي سرقت طفولتي وما رجعتها، الحرب يلي هجرتنا مرة واثنين وثلاثة ولليوم ما رجعت لنا الاستقرار. صارت مدينتي 3/4 دمار، والوجع بقلبي وبقلب كل شخص فينا عم يكبر يوم بعد يوم. كنت شوف المظلومين ما بيعرفوا مين بدهم يلوموا على كل شي راح، كنت شوف الدم والأم عم تبكي بالشوارع. بس أكتر شي كان يحرق لي قلبي ونحن الأطفال اللي بعدنا كتير صغار لناخد أي قرار بحياتنا، بس عم ندفع ثمن وضريبة قرارات تاخدت من أشخاص كبار ما فكروا بشكل العالم يلي رح يتركوا لنا إياه. كنت أقعد مع بابا وأسأله: بابا، معقول العالم بيعرفوا بكل شي نحن عم نعيشه؟ قصدي نحن الأطفال، معقول يكونوا بيعرفوا بعدهم ساكتين وعم يتجاهلوا كل هذا الوجع؟ ليش نحن اللي عم ندفع الثمن بابا؟ ليش؟ ليلتها وعدت حالي وعدت كل طفل بسوريا إني رح أحاول أعمل كل شي بقدر أعمله لحتى أوصل صوتنا ووجعنا للعالم. لما طبقت 16 سنة كتبت هاي القصة وبنيت أحداثها على أحداث الواقعي اللي أنا عشتها أو شفتها عم تنعاش من الناس حوالي خلال فترة الحرب. ولما كتبت ما كتبت عن قصة بنت، بل كتبت عن قصة صبي. حتى الصبي اللي هو الشخصية الرئيسية بالقصة ما أعطيته اسم، لأنه هو كل واحد فينا، كل طفل شاف النار والرعب والتفجيرات والدم بدل ما يشوف السما الزرقاء، ضحكات أهله وأفلام الكرتون. لذلك هاي القصة انكتبت لتوصل وجع وصوت الأطفال للعالم، هدول الأطفال يلي عاشوا هاي الحرب. أنا عملت كل شي بقدر أعمله، وهلأ صار دوركم لتسمعوا صوتنا للعالم.